رجعت جديد ماينكرافت ابطال كرافت. اليوم حلقة بناء المخزن راح تكون تقريبا حلقة قصيرة، ما تجاوز الدقيقة أو دقيقة. جمعت لي 8 ألماسات. عندي 8 ألماسات بس هسه هذا مو وقتهن. اختار شو اصنع بيهن. اوكي، راح ابني المخزن. يا شباب، جمعت الخشب الكافي. لازم انهي هاي الحلقة بسرعة، قلتلكم ما طول دقيقة. شباب، بعد ما انتهت الحلقة.